السلام عليكم متتبعي مطبخ تقوى جوري، عواشركم مبروكه. بما اننا دابا على ابواب رمضان، الله يدخلوا علينا بالصحة والسلامة والعافية والرزق وطولة العمر. كنبداو نوجدوا هاد التوجيد المسبق. كنشريو على خاطرنا هاد الزرارع وكنقيوهم وكنحمصوهم، كما عارفين في رمضان اي منزل ما كتخطاش هاد السلو ولا السفوف. كما شفتوا عندي هنايا النافع وحبه حلاوة والجنجلان وزريعه الكتان، خليت منهم نص رابعه نص رابعه. وهنايا عندي الزنجلان 2 كيلو، غادي نغسلو مزيان. وحتى هاد النافع وحبه حلاوة حتى هما كنغسلهم. بصراحة كنلقى فيهم بزاف بزاف ديال الغبرة. من الاحسن البنات بما ان رمضان باقي ونوجدوا ليه على تيساع، نغسلوه مزيان ونشمشوهم ونحمصوهم في الفران. غادي تشوفوا شحال تاع التراب تبارك الله، شحال تاع التراب كيبقى فيهم. المهم انا كنغسل دابا في الزنجلان وكنضغط عليه بايدي، حيت كيكون فيه واحد التراب على شكل طين مكور، ملي كتضغط عليه بحال هكا كيذوب بين ايديك. صافي دابا كنخلي واحد شوية وكنهز داك الفوقاني، كنهزو غير بايدي وكنبقى نصفي. كندير واحد الصفاي ولا واحد الغربال، المهم انا استعملت هاد الصفاي هذا. كنبقى نزول ونضيف الماء ونغسل ونضيف الماء حتى كيبقى ليا هذاك السفه ديال الزنجلان. هانتوما غادي تشوفوا شنو لقيت في الاسفل ديالو، حتى كيبقى هذاك الشيء في التخت وكل شيء كيبقى من التحت. هانتوما غادي تشوفوا معايا. المهم انا دابا كنشلل، قسمته بحال قسمت كيلو كيلو، كنبقى كندير بحال هكا، كنزول هذاك الشيء الفوقاني وكنضيف الماء. عرفتوا؟ شوفوا الغبرة اللون، شوفوا الغبرة كي دايرة. زعما راني ما كيغسلش هاد الزرارع، راه كيتعدى على راسو صراحة. الواحد يوجد على تيساع ويوجد داك الشيء نقي ومتول وزوين. صافي انا كندير بحال هكا وكنضيف الماء حتى كيبقى ليا هذاك سميتو داك كما قلت لكم هذاك الشيء لتحت كيتعزل في الاسفل. هاني دابا كنضيف الماء وكنصفي ونضيف الماء غير شوية الماء، ماشي بزاف باش ما نضيعوش حتى الماء حتى هو. هانتوما شفتوا. وبالنسبة للبنات اللي ما عمرهم غسلوا النافع وحبه حلاوة، غير يزعموا عليهم، راه ما كتغيرش اللون، لا لون لا ريحه لا مذاق، كيبقى هو هذاك. زعما كاين اللي غادي يقول لك وراه غادي نغسلو ما غيبقاش فيه المذاق، بالعكس والله الا عرفتي ملي نشرتو 4 ايام وهو منشور في هاد الشميسه هادي، والله الا الريحة ديالو كتعطي مزيان. ونقول لكم فكرة اخرى، ما محنونيش في التنقية نهائيا، في التنقية ما محنونيش نهائيا. هانتوما شفتوا كنبقى ندير حتى كيبقى داك. هانتوما غادي تشوفوا شنو لقيت لتحت. لقيت واحد الكويرات صغار، عرفتي ملي بحال الزاج، هانتوما غتشوفوا بحال الزاج، كنضغط عليهم عرفتي قاصحين. شوفوا شحال بقى، شوفوا انا غنقرب لكم عند الكاميرا تشوفوا، شوفوا داير بحال الزاج سبحان الله العظيم. اللي ما نقيتوش بحال هكا وما غسليتوش راه غادي يجي هذاك السفوف ديالها ولا السلو ديالها غادي يبقى الواحد ينضغ بحال. شوف عرفتي راه بركت عليه بسناني زاج زاج. هانتوما شفتوا شحال بقى في الاسفل هذاك الشيء كلشي. وشوفوا الماء كي ولا الماء ديالو ولا ابيض، يعني راه تغسل مزيان. صافي غادي نبيتو ليلة كاملة بحال هكا، بحال هكا غادي نبيتو ليلة كاملة حتى الغد، وغادي نشاركو معكم. غادي تشوفوا غادي نشمسو في السطح. كنبداو عاوتاني بالنافع. هانتوما شفتوا كنضغط عليه باش ما كنضغط عليه باش هذوك الحبيبات اللي قلت لكم، عرفتي هذا شحال فيه تاع الغبرة، حبه حلاوة شحال فيه تاع الغبرة، والنافع حتى هو عامر. عرفتي داك انا كل سنة وديما كنشري، انا فين ما نبغي ندير فقاص ولا دوك عكعات ولا شي حاجة ديما انا كنشري هذاك الرابعة. هانتوما كتشوفوا كنزول هذاك الفوقاني، شوفوا شحال تاع التراب كيبقى شوفوا بلاتي انا غادي نعاود ليه الماء وغادي نصفيه وغادي تشوفوا معايا. شوفوا شحال تاع التراب. صافي حتى هو كنحطو كنصفيه الماء ديالو ولا نقي. عندنا هنايا حبه حلاوة النافع، شوفوا حتى هو كيكون عامر. شوفوا شحال بقى تاع التراب، شفتوا حبه حلاوة شحال فيها تاع التراب. المهم جوج بهم النافع وحبه حلاوة تيكونوا عامرين بالتراب. شوفوا الماء ديالهم حتى ولا الماء ديالهم نقي. صافي غادي نخليهم يباتوا ليلة كاملة. هذا كنقولوا ليه كنبقى يبيت في الشبكة، كيبقى بيت ليلة كاملة. هاني نشرتهم الغد ليه، هاني نشرتهم في الشميسه، كنشرهم عادي بحال هكا، كنبقى مرة نحركهم وحضيو مع الفراخ وحضيو مع الطيور ومع الحمام، راه يدي لكم كلشي زلعو. ها نتوما شفتوا اللون ديالو راه ما كيتغيرش، نافع وحبه حلاوة. ها نتوما شفتوا صافي. وغادي نخليهم دابا. عندي هنايا حتى دوك اللقامه ديال الاتاي حتى هما شمشتهم، كتوصل الوقيته ديال سميتو ما كيبقاوش واجدين، كنوجدهم وكيبقاو واجدين عندي فين ما نشهاهم كنجبدهم وصافي. كنتمنى هاد الروتين ديال اليوم شاركته معكم يكون خفيف ظريف، وان شاء الله ملي غادي نوجد السلو غادي نشاركو معكم. ومع السلامة.